وكنحتاج على المعاملة ديالكم وعلى قلة العبه وعلى قلة ال service وعلى الكذوب ديالكم. انا سيدي مشيت البارح مع 10 الصباح، كان عندي un vol مع الوحده، سمعوني كنقول la réalité. مشيت من 6 الصباح مع ركبت من الرباط في طوموبيلتي مع 6 الصباح، وصلت المطار ديال محمد الخامس مع 10. دازت كنصايب les billets، قال لك ما لقيوش ليا، ما تهضرش معايا كنحتاج من حقي نحتاج. يلاه شرب الماء، انا كنحتاج، زيدني كاس اخر. انا وصلت المطار البارح مع 10 الصباح، قال لك سيدي ما لقاوش لنا les billets. ماشي مشكل، لا قلبي راه معانا les bébés، كاينه انا، كاينه اختي الحرمي جوا، الحرمي بشرى، و deux bébés يارا وبحسون سويسري عندهم. قال لك اسيدي ما لقاوش لنا les bébés، سيروا l'agence. مشينا l'agence، ديبلاسينا l'agence اللي في محمد الخامس في المطار، قلبوا امبريماو لنا، قالنا لا هاد السيدة اللي صيفطاتكم عندها عندنا غير كتفلى عليكم، راه هي bébé ديالكم موجود، غير سيروا جرو. امبريماو لنا الورقة، مشيت عندهم اسيدي راه les bébés راه كاينين، علاش نتوما ما طلعوش ليكم؟ عاودوا طاطا جابوا واحد ال responsable، قالت لي كاع انا الشابة صافي لا غير tranquille الله يرضي عليك، والوقت كيمشي من 10 وحنا تما، صافي غير بردي ما كاين حتى شي مشكل، راه الوقت دابا. قالت لا لا الوقت كيضيعوا les bébés ديالي ناعسين في الارض وما فاطرينش، وانا مكرفسه واختي مكرفسه، واحد الحالة والشيفور غادا به مسكين بقى تما كيتعاوننا في ال bagage، ما كاين حتى مشكل. رجعنا ما تريطاوش المشكل، شداتني واحد الحكره وهي كتضحك، قالت ما عندي ما ندير لك. قلت لها كيفاش ما كيما ديري يا Royal Air Maroc، كنتي كتبكي Royal Air Maroc، علاش ما كيما ديري ليا؟ ما كتحلي معايا المشكل. قالت لك non انا كان عندي حتى حاجة، ال bébé ديالك ما طالعش. عاودنا رجعنا l'agence، قالت لا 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 حنا ما عندنا ما نديرو، حنا غير كنبيعو. كيفاش نتوما كتبيعو وانا باقي ليا 50 دقيقة على ال vol ديالي؟ صافي بقيت كنحتاج تما تنغوت، طلعت ليها في هذاك، قلت لها دابا تحلي معايا المشكل، انا ما بقاش غاده وراجعه. جاو دخلوا البوليس، مشينا عند البوليس داروا لي rapport، قلت لهم عافاكم انا كندعي هاد الشركة هادي، كندعي Royal Air Maroc parce que ضيعت لي وقتي وانا مسافرة وعندي les bébés، حتى شي واحد ما رحمني، ولادي جايين بلا فطور انا بلا فطور. بقيت من 10 الصباح وانا في المطار حتى 8 في الليل، ما تحلش المشكل. دخلوا البوليس، درت rapport ديالي تماكي، جاو البوليس قال لي ما كاين حتى شي مشكل، عيطوا على داك السيد اللي امبريما ليا الورقة، عيطوا على السيدة اللي دارت l'enregistrement ديال l'embarquement، عيطوا على الاخرى حتى هي، هما الاولين سبقوهم. انا المشكلة اللي عندي الضحية وعندي 4 ديال الدراري وال vol ديالي تراطا، بقيت في الكوميساريه مربوطة بحال شي حباسه، جالسة بشوية ولادي بلا فطور بلا غدا، قرعه الماء même ما كايناش باش نورغانيزي لهم غير فطور، ما كاين والو. بقاو سبقوا هذيك السيدة اللي جالسة اللي ضحكات عليهم ما دارتش خدمتها comme il faut، سبقوها هي الاولى دارت الكلمات ديالها. بقينا حنايا بدا معايا ال rapport ديالي حتى قولي 5 ولا ما نعرف، المهم بقيت تما كاين الدراري في الكوميساريه بلا فطور بلا غدا بلا حتى شي حاجة. سالوا مع السيدة اللي دارت هذا، خرجت عاد دار لي ال rapport ديالي، قال لي ماشي مشكل. جابوا هذاك السيد اللي كان في l'agence Royal Air Maroc، قلت ليه شنو المشكل عندك انت؟ امبريميتي لي les billets ديالي وانا مشيت في الوقت ديالي، علاش دابا انا ما طيارتي ما ركبتش فيها؟ قالت لي انا ماشي الخطا ديالي، الخطا ديال هذيك اللي دارت l'enregistrement في ال bagage. قلت لها لا هما خطاوها، والخطا ديال هذوك اللي في الرباط شراو لك البيي ما داروش ال billet un numéro un code. انا شنو ذنبي الا الناس اللي في Royal Air Maroc ما كيديروش خدمتهم؟ انا شنو ذنبي؟ كنعرف الا l'agence، هاد l'agence اللي انا دابا فيها اللي في الرباط الا ما دارتش خدمتها comme il faut، انا شنو ذنبي؟ ولا l'agence Royal Air Maroc اللي في المطار محمد الخامس ما دارتش خدمتها، انا مواطنه مخلصة ومقطعه البي ديالي و cliente ديال Royal depuis 20 ans، اشنو ذنبي انا لهاد الناس اللي كيمثلوا الخطوط الملكية المغربية ما كيديروش خدمتهم؟ انا مواطنه نبيع. قالت ماشي مشكل غادي نكتبوا، لا دابا غير tranquille. جا الطبيب في المطار دق ليا البرا ديال الاعصاب وارتاحي شوية في المطار، وقالوا لي جا واحد السيد اللي هو تيمثل Royal Air Maroc اللي داير بحال هذا السيد هذا حتى هو لابس هاد الكسوة، قال لي انا غادي نكتب ايميل وغادي تمشي غدا في الصباح، انا غادي نصيفط لهم دابا email par email من l'agence Royal Air Maroc اللي في شارع محمد اللي في كازا، غادي نكتبها لهم للرباط، وغدا في الصباح غادي تمشي للرباط وغادي تلقاي المسائل ديالك comme il faut، ما غادي تخلصي لا pénalité لا حتى شي حاجة، غادي تاخدي غير البي ديالك وغادي تمشي في le vol ديال le dimanche، pas de problème. قلت له متاكدة سيدي هادشي تيقول؟ قال لي انا راه هضرت مع responsable. Il y a aucun problème. دابا سمحي لنا لاله غطيتي هذا ال vol، ولكن depuis غدا في الصباح غادي تمشي l'agence Royal Air Maroc اللي في الرباط وغتلقاي المسائل ديالك comme il faut. انا صدقت bien sûr parce que عايشه في la Suisse، واللي كيقول لي شي كلمة كنصدقها. بالفعل صدقت، هبطت بحالاتي، جيت ناس عند ماما. الصباح مع 11 كنت انا في هاد l'agence هادي كنهضر مع السيده، هضرنا، قالت لي لا ما جاني حتى شي ايميل، ما كنشوف حتى شي حاجه، البي ديالك مقطع par internet وديال انا ديالي مقطع من l'agence ديال ma sœur par internet. قالت لي حنا on n'a pas le droit، خصنا نعيطو ال centre d'appel. عيطنا ال centre d'appel، قال لينا تيعاودوا الكذوب. قلت لهم نتوما كتمثلوا Royal Air Maroc. دوزت معاها 10، تصوري جيت عندها مع 11 الوحده، 11 الوحده، دابا الجوج. انا بلا غدا خليت les bébés ديالي غير عند ماما، جلست. normalement ملي جيت بغيت هذا، قالت خاصك ضروري تخلصي. شحال؟ لا نخلص. قالت 3000 درهم. علاش 3000 درهم؟ علاش؟ انا ال pénalité بعدا انا j'ai pas raté le vol ديالي، انا كنت مع العشرة، علاش غندخل في ال pénalité؟ هما خصهم يعطوني تعويضات، ماشي انا نزيد نخلص. قال pénalité، ما كاينش pénalité ديال 5. انا كنعرف بعدا pénalité عاد من هادي 20، كنعرف pénalité ديال 50 اورو، كنعرف maximum 100 اورو. هما دابا هي ما تيقولوش الصراحه، قالت لك لا تخلصي 3700 درهم. علاش 3700 درهم وبلا ما يكون عندي ال vol؟ ال vol كيدير par internet 2000 درهم بال vol ديالي والخطأات اللي داروا هما من البارح. قالت مازال خصني نخلص 3700 درهم. قلت ما كاين حتى مشكل، انا نخلص 3700 درهم ونشري الراحة ديالي ونخلي الدعوة ديالي غادا في المحكمه. organisé ت مشيت للطوموبيل ديالي باش نجيب la carte bancaire باش نخلص ندوز ال paiement. لقيت السيدة اللي خدمت معايا 3 السوايع ما كايناش. فين هي سيدي السيده؟ جيت باش نخلص 3700 درهم ونشري الراحة ديالي ونمشي بحالاتي لبلادي. اللي كنقول انا دوك الناس لا يجازيهم بخير، هذوك هما المسلمين ديال بصح. اما هاد الناس اللي هنايا ما عندهم لا اسلام ولا معاملة ولا احسان، وكي utiliser و الناس كاننا حنا des animaux ولا حيوانات ولا ما كنسواو حتى شي حاجة ولا ما عندنا حقوق في هاد البلاد. حنا كنجيو كنفرحوا بلادنا ونقولوا نديروا مشاريع في هاد البلاد ونحسوا بها ونجيبوا التوبيس ونخدموا بلادنا. هاد البلاد ما فيها حق، ما فيها انسانيه، ما فيها حتى شي حاجه، فيها غير المنافقين اللي كيبردوا وكيبتزوا بنادم وكيلعبوا عليه، ماشي كيعطيوه هذا الحق ديالو. وقلت OK سيدي، حاجة تخدم. انا مشيت غير انا مشيت غير لا لا لا. لا.